طيب صار لي شهرين ناطرك لحتى تشرفيني على الاستوديو، منيح اللي كان عندك كليب ببيروت لحتى شفتك. حبيبي تسلم. فبدي اقول لك طلت يا محلى نورها شمس الشموسه. يا تسلم حبيبي تسلم. انا يشرفني حضوري في برنامج رقم 1 في لبنان وفي العالم العربي جدا، وبعرف قد ايه ال schedule حقكم انتم محجوز اشهر وضيوفكم، فاحب كمان اني اقول ان انا so happy ان انا موجودة وبين هالجمهور الشباب الحلوين. ايه. شمس بدي بس معلش تسمحي لي هلا اول شيء بدي اتغزل فيكي، لانه اسم الله عليكي، اسم الله عليكي. حبيبي تسلم. جمالك شو، عربي بدوي؟ اي بدوي يعتبر. بدوي ها؟ اي احنا البدو عندنا تجي بشرتهم، يعني هو نادر الجمال ده، يجي الجمال عربي اصلي. اي اذا عندي جمال، انا ما اقدر اعتبر نفسي جميلة، بس اعتبر نفسي جذابة يعني. هي جذابة جميلة وبتجنن. تسلم. اسم الله عليكي. تسلم. اعتبرها غزال. اكيد. okay اكيد اكيد.